السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة بقى يكون اول فيديو معاكم كده في السنة الجديدة. كل سنة وانتم طيبين. 2020 يا رب جعلها فتحة خير علينا جميعا ان شاء الله. يا رب كده يجعلها يا رب سنة سعيدة على الجميع. اللي محتاج اولاد ربنا يديله، واللي محتاج حاجة كويسة ربنا يديله، واللي محتاج صحة ربنا يديله يا رب، واللي محتاج كله ربنا يديله كل حاجة يا رب العالمين. اللهم امين يا رب. وما يحرمش حد من اي حاجة هو عايزها في الدنيا يا رب يا رب. ان شاء الله النهاردة بقى بإذن الله هنبتدي نعمل مع بعض حاجة حلوة كده. قلت ادخل عليكم بحاجة حلوة في سنة 2020 وابتديها كده بحاجة حلوة يا رب، وتبقى حلوة علينا جميعا يا رب. اللهم امين. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم كده. وقبل بقى ما نقول نصلي بقى على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. ان شاء الله هنعمل معانا النهاردة كيكة الجلاش. كيكة الجلاش دي كيكة سهلة وسريعة وجميلة جدا. لو انت مستعجلة ومش عارفة تعملي كيكة، اعملي الكيكة دي بسرعة بسرعة، هتكون سهلة وسريعة وهتكون جميلة جدا وهتنفع الجميع. معايا هنا دي المقادير بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنعملها مع بعض معايا لفة كده من الجلاش اي نوع طبعا انت تحبيه. ولو عندك جلاش باقي من عمايل قبل كده او متقطع او اي حاجة ممكن تستخدميه في الوصفة دي. معايا هنا كوباية من اللبن، معايا نص كوباية من السكر، نص كوباية من الزيت، كيس بيكنج باودر، ومعايا كيس فانيليا، ومعايا شريحة من الليمون. معايا هنا بسم الله الرحمن الرحيم بقى في بولة كده هنحط كوبايتين من السكر. هنا اول حاجة هنعملها الشربات زي ما انت شايفة. هحط عليهم بقى كوباية من المية، وهنزل عليهم بشريحة كده من الليمون، وهحطهم على النار على ما اكمل بقية الوصفة بتاعتي. الوصفة بتاعتي هنا معايا بقى لفة الجلاش والثلاث بيضات زي ما احنا شايفين، ومعايا الفانيليا، ومعايا البيكنج باودر والزيت في الخلاط بتاعي. هبتدي انزل بالبيض، هبتدي انزل بالحليب. طبعا الحليب بتاعي على قد الصينية اللي عندي. طبعا انت الصينية لو عندك كبيرة شوية هتحطي كوباية ونص او كوباية وربع من الحليب. انا الصينيه اللي عندي صغيره. هنزل بنص كوبايه من السكر. لو عايزه سكر ازيد بتزودي شويه، بس ما تنسيش ان احنا هيبقى عندنا شربات. هنزل بفانيليا بقى وبيكنج باودر. كل المقادير السايله كلها هنزل بيها في الخلاط بتاعي. هبتدي اخلط الخليط بتاعي وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. هنا الخليط بتاعي ابتديت اضربه في الخلاط بتاعي. دي صينيه بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين. دي صينية التشيز كيك او اي صينية عندك، مش شرط التشيز كيك، عادي بتتعمل في اي صينية. انا بس عشان افتحها واحاول اخرج منها الكيكة بعد ما اخلصها. طالما هي موجودة عندي هستخدمها عادي، لو مش عندي مش هستخدمها، هستخدم اي صينية عادي. طبعا الصينية من تحت زي ما انتم شايفين لازم اقفلها كويس علشان خاطر ما ينزلش او يتسرب منها حاجة خالص. اهم حاجة من تحت زي ما انت شايفة كده بورقة الألمونيوم. وطبعا ورقة الألمونيوم هنا بعد ما هنخلص منها هاخدها، لأن أنا بستخدم ورق الألمونيوم بعد ما بستخدمه. يعني لو حاطة ورقة ألمونيوم بالخلاط في حاجة بستخدمه هعرفك بستخدمه في ايه. زي ما انت شايفة قفلت من تحت خالص اهم حاجة عشان ما تسربش مني. وحطيتها على الصاج بتاع الفرن زي ما انت شايفة كده. ابتديت الفها الاطار بتاعها خالص كده واقفلها كويس. خلاص انا هنا بطنت الصينية بالزبدة بتاعتي زي ما انت شايفة. هبتدي بقى بسم الله الرحمن الرحيم. معايا بقى لفة الجلاش، باخد ورقة ورقة واكرمشها كده. ببتدي اكرمش الورقة وبرصها كده في الصينية بتاعتي. الوصفة سهلة جدا واي حد ممكن يعملها. وحاجة حلوة وحاجة سهلة وسريعة ونغير في الحاجات اللي احنا بنعملها. هبتدي بقى اكرمش كل
الجلاش بتاعي بالشكل ده. طبعا قلت لك لو عندك جلاش مقطع، جلاش باقي من مصفى حاجة، ممكن تستخدميه بكل سهولة. كرمشيه عادي وحطيه في الصينية كده زي ما انت شايفة، ولزقيه كده جنب بعضه. الصينية دي بالظبط خدت معايا لفة الجلاش كاملة. زي ما انت شايفة ما شاء الله لا قوة الا بالله. واخر ورقة من الجلاش معايا اللي انا هحطها دلوقتي زي ما انت شايفة اهو. انا كده ورقة الجلاش كلها خلصت، ما تفضلش معايا ولا واحدة خالص. انا كنت ضربت الخليط والشربات كان على النار، وهنا خلاص عملتها والفرن شغال على 180. هبتدي انزل بالخليط بتاعي اشرب بيه ورق الجلاش بتاعي زي ما انتم شايفين، اللي هو السكر والزيت واللبن والفانيليا والبيكنج باودر والبيض. هبتدي اسقي الجلاش بتاعي زي ما انت شايفه. ممكن تعمليه في اي صينيه زي ما قلت لك، يعني مش شرط تعمليه بالصينيه زي دي. خلاص كده الصينيه جهزت معايا زي ما انت شايفه. عشان شوفي انت المواد السائله فيه اهي زي ما انت شايفه، هو هيتشربها كلها وهترتفع معايا، هتبقى زي الكيكه بالظبط لان فيها بيكنج باودر. خلاص انا بسويها بس كده علشان انا بروح ادخلها الفرن. الفرن دافي ومشغلاه على درجه حراره 180. طبعا احطها في الرف اللي في النص لمده نص ساعه، وبعد كده هنشوفها ان شاء الله مع بعض. ادي الصينيه بتاعتي يا حبايبي زي ما انتم شايفين ما شاء الله لا قوه الا بالله. هنا بعد تلت ساعه بالظبط فتحت عليها، لقيتها اهيت، وبعد نص ساعه طلعتها من الفرن زي ما انتم شايفين ما شاء الله لا قوه الا بالله، تحفه جميله جدا. هنا الشربات بتاعي او الشيره او العسل بتاعي اهو جاهز معايا. خلاص هشربها كده وهي دافيه. بعد كده هنستنى شويه كده لحد ما تشرب الشير او العسل. اعملي اللايك، اعملي لايك وشير وسبسكرايب، واعملي الكل عشان يوصلك كل اشعاراتنا وكل جديد من عندنا من عند صفاء كيتشن، ما تنسيش. طبعا انا كده زي ما انت شايفه هبتدي افرغ من حواليها بقى وهطلع، بس استنى لما تشرب ال العسل او الشربات بتاعها او الشيره. شايفه ما شاء الله لا قوه الا بالله، شايفه لونها تحفه جميله جدا. طبعا هي سهله وسريعه مش محتاجه اي حاجه، بس بنفكرك ان انت تعملي حاجه حلوه زي دي بسهوله. كيكه الجلاش دي كيكه رهيبه جدا جدا. زي ما انت شايفه ما شاء الله لا قوه الا بالله، خبيزها جميل جدا وطريقتها سهله. هبتدي افرخها كده من الجوانب بالسكينه. شايفه طريه معايا وجميله ومخبوزه كويس. الحاجه لما تخدميها كويس وبتخبزيها كويس بتبقى جميله جدا. هنا هبتدي افتح ورق الالومنيوم بتاعي، وورق الالومنيوم ده بالمناسبه انا مش هرميه، انا هعينه عشان هعمل بيه وصفه كده ليكو وتبقوا تشوفوها معايا وتشوفوا انا بعمل ايه بورق الالومنيوم ده. ما برموهوش، هستفاد بيه برضو. وتعالوا ان شاء الله الحلقه الجايه او الفيديو الجاي شوفوني هعمل ايه بورق الالومنيوم ده، انا بستخدمه تاني في ايه. خلاص الكيكه انا طلعتها. طبعا ارضيه الصينيه بتاعت الكيك تحت وانا حطها على طبق كبير زي ما انت شايفه. ممكن هنا ترش عليها جوزة الهند، تحط لها كريز، تحط لها فارماسيه، بس انا حباها كده، انا مش عايزه فيها اي اضافات. هنا بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. شايفه ديني طلعت قدامكم الكيكه بتاعتي او كيكه الجلاش الرهيبه. شايفه ما شاء الله لا قوه الا بالله، شايفه شكلها وجمالها. طبعا بتتكلم عن نفسها بكل سهولة، تحفة. ممكن لو مستعجلة في اي حاجة، حد عندك اي حاجة تعمليها بكل سهولة بدون ضرب وبدون خلط وبدون اي حاجة، تعملي في كيكة سهلة وسريعة من كيكة الجلاش السهلة والسريعة الجميلة التحفة بصراحة. كل اللي عليكي هتكرمشي شوية جلاش في صينية وهتعملي، شايفة الحواف بتاعتها تحفة جدا.
طبعا انا كل ده عاملاها والله وهي سخنه، انما كل ما بتسيبي الحاجه بتبرد بتكون احسن. انا ما بحبش طبعا التليفون، بحب استخدمه، فمش هينفع ان انا كل شويه اسيب التليفون يجي ساعه وبعدين اعمل حاجه. فببتدي انزل الوصفه كامله معايا في يعني في نفس الوقت. انما كل ما بتسيبي الحاجه بتبقى احسن. والكيكه دي بتتاكل بارده على فكره، بتتاكل من التلاجة، بتبقى تحفه تحفه تحفه. شايفه ما شاء الله لا قوه الا بالله، شايفه لون الكيكايه. ممكن تعمليها على هيئه تورتيه وتزوقيها بالكريم شانتيه لو بتحبي، وتحطي فوقها فارماسيه فواكه اي حاجه. شايفه ما شاء الله جميله جدا وسهله وسريعه. يلا اعمليها يلا، وما تنسيش اللايك، ما تنسيش اللايك. ولو مش مشتركه اشتركي اشتركي عشان يوصلك كل جديد، وفعلي الكل عشان يوصلك الاشعار من عندنا، من عند صفاء كيتشن، هتشوفي كل جديد. شايفه الجمال بقى، شايفه وجميله جدا وعاليه. طبعا هي ما كانش عاليه كده الا بعد ما حطينا البيكنج باودر والبيض والفانيليا والحاجات دي، فبقت عاليه. عملناها معامله الكيكه العاديه بدون دقيق. كل اللي استخدمناه ان احنا خدنا ورق الجلاش. تحفه بصراحه وجميله والطعم هايل جدا. جربيها اهو، انا كلتها ما شاء الله الطعم روعه تحفه. طبعا ده ورق الالومنيوم اللي طلع من الكيكه الجلاش، انا مش هرميه، انا هحتفظ بيه ان شاء الله. الفيديو الجاي هعمل لكم بيه حاجه وهتشوفوها معايا. لو حابه تشوفي انا الفكره او الحاجه اللي انا طلعتها من ورق الجلاش، استني معايا وتابعيني، وما تنسيش اللايك. ان شاء الله هعمل حاجه جميله جدا بورق الالومنيوم، هستخدمه تاني واعمل له اعاده تدوير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسيش تشاهديني ان شاء الله لورق الالومنيوم في الحلقة الجاية. هعمل له اعادة تدوير، حاجة جميلة جدا وحاجة هتساعدك جدا وحاجة تحفة. وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.